ولسه متواصلين اعزائي المشاهدين من داخل اوديشن ميسيس ايجيبت مروه عوض، وسعدنا وشرفنا ان نلتقي بملكه الجمال همسه عمرو. اهلا وسهلا بيكي همسه، ومنوره الدنيا ومنوره الاوديشن. اهلا بحضرتك، انا سعيده جدا ان انا بعمل المقابله دي مع حضرتك النهارده. انا كمان اسعد. كلمينا بقى عن الاوديشن والتنظيم، وكلمينا عن المتسابقات والمتسابقين. ايه اللي لفت انتباهك وانت ضمن التنظيم النهارده؟ هو النهارده كان الاوديشن الثاني للسيزون الثاني. وهو ما شاء الله السيزون الاولاني كان عامل نجاح كبير قوي، عشان كده قررنا ان احنا نعمل سيزون كمان. والاوديشن الثاني النهارده ده كان فيه مواهب كتيره قوي حلوه، واحنا شفنا ناس عندها مواهب سمعنا كمان من مختلف المجالات، من الفن والغنى والشعر. وكان في بنات ما شاء الله، ويعني بيقولوا من 5 سنين كمان بجد صغيرين جدا سنهم، ولكن ما شاء الله عليهم عندهم مواهب حلوه قوي، محتاجين حد ان هم بس يدعمهم ويخلي الناس تعرفهم اكتر. كلمينا كمان النهارده. كان يعني انا شايف يعني من وجهه نظرك انت، ولفت انتباهك اكتر برضو ان حته ان الاستاذ خالد السويفي يمكن اشار في حته ان بيشجع الناس اللي هم لسه النهارده ما خسروش، ممكن المره الجايه ما بيقول لهم كلام جميل جدا، يقول لهم حاولوا وتابعونا، وان شاء الله اللي جاي يعني تحس ان هو بيدعم حتى الناس اللي هم كلامه سبورتيف جدا، وهو مدعم كبير جدا. واسئلته كلها يعني الحمد لله مش بيبقى متعمد ان هو يوتر الشخص او يكسفه، بالعكس بيدعمه اكتر وبيديله الامان عشان يطلع احسن حاجه عنده. صح بالظبط كده. كلمه للدكتوره مروه عوض والاستاذ اكرم دره. طبعا دول حبايبي والله بجد، هم من اكتر الناس الداعمين لينا كلنا، الملكات ال 12 اللي هم كسبوا من اول سيزون ومن قبل السيزون حتى ما يخلص، وهم دايما معانا وفي ظهرنا وبيدربونا وبيقفوا معانا، ودايما بيحتاجونا في كل السيزونز وفي كل الاوديشنز، وبنيجي طبعا عشان احنا مبسوطين جدا ان احنا نساعدهم. دي حاجه اكيد. ايه الجديد بالنسبه لك بقى الفتره القادمه ان شاء الله؟ ان شاء الله يعني ما بنشوف اكتر اوديشنز تانية وحاجات كتيره قوي، وفي ناس كتيره قوي مواهب اصلا بيحبوا يقدموا من خلالي، بيسالوني على المسابقه، وانا بحاول ادعمهم اكتر واخليهم يبقوا عندهم ثقه اكتر في نفسهم علشان يقدموا ويحسوا ان دي حاجه عاديه جدا، ويفخروا ان هم ياخدوا حاجه زي دي. احنا بنشكرك جدا، وقبل ما نختم اللقاء نقول لحضرتك مبروك على المسابقه اللي فاتت. طبعا ان انت خدتي جائزه ملكه جمال، ودايما متالقه ودايما من جائزه لجائزه تبقى احسن ان شاء الله. ميرسي جدا. شكرا.